هلا حبايبي، ورجعنا لكم بفيديو جديد. صرنا زمان ما نزلنا اي شيء على اليوتيوب. كان عندي شوية قصص وشوية مشاكل، والحمد لله هلا رجع الاوضاع مثل ما هي، وحبينا نرجع نتفاعل على اليوتيوب. ونايا وميلا حبوا يقولوا لكم hi. اليوم فاتح عنا ال Volksfest في نورنبرغ. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسونا بال like وال share وال subscribe، اضغطوا على زر. الحمد لله كورونا خفت عن قبل، ان شاء الله يا رب تضل هيك الاوضاع لحتى نقدر نروح ونصور لكم كل الاشياء الحلوه. رايحين نحن والبنوتات ورفقاتي لحتى نلعب بالالعاب، ورح نصور لكم كل شيء اول باول، فهيا بنا. Hi guys، هلا وصلنا على الملاهي. Kein Problem. يلا نايا وقفوا لولو. ليلو لولو. يلا تعالوا ميلا. وهلا نحن قاعدين بالقلابة. Hi guys، Hi guys، قاعدين هلا بالعشاء. Guys نحن كثير فوق. Wow، رح صور لكم هلا الاجواء كلها من فوق. Nimm den Hebel, Schatzi. Den Hebel. Ja, den schwarzen. Ja. Du mal ziehen. Ja, sehr gut, Nadine. مو نايا. هلا نحن وصلنا.